تقول السيدة عائشة رضي الله عنها: أول ما بدأ بمرض أبي بكر أنه اغتسل، وكان يوما باردا، فحمى، أي أصابته الحمى 15 يوما لا يخرج إلى صلاة، أي إلى صلاة الجماعة. وكان يأمر عمر بالصلاة. 15 يوما ظل في فراشه مريضا بالحمى، وكانوا يعودونه، وكان عثمان رضي الله عنه ألزمهم له في مرضه، أكثر الناس يلزمه ويأتيه لزيارته خلال هذه 15 يوما. ولما اشتد به المرض قيل له: ألا تدعو لك الطبيب؟ فقال قولة بليغة جميلة رائعة تدل على صفاء سريرته ورقي حاله ومراقبته لله سبحانه وتعالى. أجاب حينما سألوه: ألا تدعو لك الطبيب؟ فقال: قد رآني فقال إني فعال لما أريد. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قالت السيدة عائشة رضي الله عنها: قال أبو بكر: انظروا ما زاد في مالي منذ دخلت في الإمارة، فابعثوا به إلى الخليفة بعدي. تقول السيدة عائشة: فنظرنا فإذا به عبد نوبي كان يحمل صبيانه، وإذا ناضح كان يسقي بستانا له، فبعثنا بهما إلى عمر. فبكى عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه وقال: رحمة الله على أبي بكر، لقد أتعب من بعده تعبا شديدا. ماذا كان عنده من أمور الخلافة؟ هل كان عنده قصور؟ هل كان عنده في كل دولة قصر وبنيان؟ هل كان عنده أملاك وأراض وفيلات؟ هل كان عنده محلات ومصانع باسمه؟ هل كان لديه حسابات في البنوك العالمية؟ لا، إنما كان لديه عبد حبشي مع أولاده، وكان معه أيضا كما في رواية بقرة يسقون بها الحرث. في الرواية الثانية تقول السيدة عائشة: لما مرض أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه مرضه الذي مات فيه، دخلت عليه وهو يعالج ما يعالج من الموت، أي من سكرات الموت، ونفسه في صدره، فتمثلت هذا البيت، أي قالت له بيتا من الشعر: لعمري ما يغني الثراء عن الفتى، إذا حشرجت يوما وضاق بها الصدر. فنظر إلي كالغضبان، ثم قال: ليس كذلك يا أم المؤمنين، ولكن قول الله أصدق، قوله سبحانه وتعالى: وجاءت سكرة الموت بالحق، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ثم قال: يا عائشة، إنه ليس أحد من أهلي أحب إلي منك، وقد كنت نحلتك حائطا، وإن في نفسي منه شيئا، فرديه إلى الميراث. قالت: نعم. تقول: فرددته، وقال: أما إن منذ ولينا أمر المسلمين لم نأكل لهم دينارا ولا درهما، ولكننا قد أكلنا من جريش طعامهم في بطوننا، ولبسنا من خشن ثيابهم على ظهورنا، وليس عندنا من فيء المسلمين قليل ولا كثير إلا هذا العبد الحبشي وهذا البعير الناضح وجرد هذه القطيفة، فإذا مت فابعثي بهن إلى عمر وابرئي منهن. تقول السيدة عائشة: ففعلت، فلما جاء الرسول إلى عمر بكى رضي الله عنه وأرضاه، حتى جعلت دموعه تسيل على الأرض، وهو يقول: رحم الله أبا بكر، لقد أتعب من بعده، رحم الله أبا بكر، لقد أتعب من بعده، رحم الله أبا بكر، لقد أتعب من بعده. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. استمر مرض الصديق رضي الله عنه وأرضاه 15 يوما، إلى أن كان يوم الاثنين
ليلة الثلاثاء في 22 من جمادى الأخرى سنة 13 للهجرة. قالت عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين: إن أبا بكر قال لها: في أي يوم مات رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت له: في يوم الاثنين. قال: إني لأرجو فيما بيني وبين الليلة، أي أرجو أن يقبضني الله سبحانه وتعالى في هذه الليلة بما أنها يوم الاثنين. قال: ففيما كف أو ففيما كفنتموه؟ تقول السيدة عائشة: في 3 أثواب بيض سحولية يمانية ليس فيها قميص ولا عمامة. فقال أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه لها: انظري ثوبي هذا فيه ردع زعفران أو مشق فاغسليه واجعلي معه ثوبين آخرين. فقيل له: قد رزق الله وأحسن، نكفلك في جديد. فقال رضي الله عنه ورحمه الله: إن الحي هو أحوج إلى الجديد ليصون به نفسه عن الميت، إنما يصير الميت إلى الصديد وإلى البلى أو البلى. وأوصى رحمه الله ورضي الله عنه أن تغسله زوجه أسماء بنت عميس، وأن يدفن بجانب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان آخر ما تكلم به رضي الله عنه وأرضاه من كلامه قبل أن يفارق الحياة قوله سبحانه وتعالى: توفني مسلما وألحقني بالصالحين. كان هذا آخر كلامه رضي الله عنه وأرضاه حينما فارق هذه الدنيا وانتقل إلى الرفيق الأعلى، إلى صحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.